في الفيديوهات اللي فاتوا كنا شفنا لاكسيليراسيون في لي كوردوني كارتيزيان و لي كوردوني سيلندريك. دابا غادي نكملو في لي كوردوني سفيريك. كنا شفنا ان او ام في لي كوردوني سفيريك كتساوي ار او ار، ومن بعد حسبنا لا فيتاس لقيناها كتساوي هاد ار بوين او ار بلس ار تيتا بوين او تيتا بلس ار في بوين سينوس تيتا او في. دابا غادي نحسبو لاكسيليراسيون كيما قلنا ديال او ام ديال البوين ام، حيت او هو لوريجين، هي الديريفي ديال لا فيتاس، هي الديريفي ديال هادشي، هي دي ديال ار بوين او ار sur dt plus d de r θ point e θ sur dt plus d de r phi point sinus θ e phi sur dt. هاد الترم يكون كيساوي r point r2 point e r، كنديرو الديريفي ل r المرة الأولى بلس r point كنخليوها كونستانت ونديرو الديريفي ل e r بلس عاوتاني هنايا كنديرو الديريفي المرة الأولى ل r point θ point e θ بلس كنخليو r كونستانت e θ كونستانت وكنديرو الديريفي ل θ كتولي θ دو بوين e θ بلس كنخليو r كونستانت θ بوين كونستانت وكنديرو الديريفي ل e θ sur dt. هنا لا ميم شوز، كنديرو r بوين في بوين سينوس θ e في بلس r في دو بوين سينوس θ e في بلس r في بوين سينوس θ كنديرو لها الديريفي بارابور ا لو طون. يمكننا نقسمو عاوتاني على θ ونضربو في دي θ، حيت هنا عندنا سينوس ديال θ هي دي سينوس θ سور دي θ فوا دي θ سور دي تي فوا او في بلس كنخليو كلشي كونستانت وكنديرو الديريفي ل او في دي او في سور دي تي. سينوس θ الديريفي ديالها بارابور ا دي θ كتولي كتساوي كوسينوس، وهذه هي θ بوين، يعني هذه نقدروا نكتبوها على شكل θ بوين كوسينوس θ. دابا شنو اللي خصنا نحسبو؟ غادي نحسبو الديريفي ل e r sur dt، الديريفي ديال e θ sur dt والديريفي ديال e في sur dt. باش نحسبو هاد لي ديريفي غادي نحتاجو هادشي اللي كنا خرجناه في الفيديوهات اللي قبل، وغادي نحتاجو الديريفي ديال اورو وال e في و e r e θ بارابور ا θ و في. نبداو ب e r. الديريفي ديال e r sur dt هي الديريفي ديال e r sur d θ fois d θ sur dt plus dérivé ديال e r sur d phi fois d phi sur dt. علاش زدنا هاد d phi؟ حيت e r عندها علاقة ب θ وعندها علاقة ب اورو اللي هو براسو عنده علاقة ب e phi بفي. يعني إلا كان الفيكتور يونيتير اورو كاين في e r وهو الديفينيسيون ديالو هو موان سينوس في كوسينوس في، يعني عندها علاقة بفي، يعني خصنا نديرو الفي والمرة الأولى نديريفيو في θ، المرة الثانية نديريفيو في. هادي هي θ بوين، حيت دي θ سور دي تي هي θ بوين، وهادي كنا شفناها دي د او ار سور دي θ هي او θ بلس دي د او ار سور دي د في. هاد لو تيرم ديال θ
كا غادي يمشي حيت ما عندوش علاقة بفي، الديريفي ديالو بارابور في يكون كيساوي زيرو، غتبقى الديريفي ديال هادي. و السينوس في السينوس تيتا بالنسبة لفي هي كونستونت حيت تيتا ما عندهاش علاقة بفي، يعني غادي نخرجو تيتا و نديريفيو اورو سور في فوا ديد في سور ديد تي. ديد اورو سور ديد في كتساوي هنا غتبقى تيتا بوان او تيتا بلس هادي هي في بوان سينوس تيتا، والديريفي ديالها بارابور في ديال اورو هي او في. نديرو الميم ديمونستراسيون اللي درنا في لي كوردوني سيلندريك. كنشدو لي كوردوني ديال غو ولكن في لا باز كارتيزيان، وكنديرو لها الديريفي، بالتالي كنلقاو انها هي او في. وبحال هادشي غادي نديرو في او ار و او تيتا. المهم هنايا تخرج لنا ديد او ار سور ديد تي، في التالي هي تيتا بوان او تيتا بلس في بوان سينوس تيتا او في. ديد او تيتا سور ديد تي ايغال هي ديد او تيتا سور دي تيتا فوا دي تيتا سور دي تي بلس ديد او تيتا سور ديد في فوا ديد في سور ديد تي. قلنا علاش؟ حيت هذا ديبون دو دو فاريابل. ايغال هادي تيتا بوان دي تيتا سور دي تي، او تيتا ديد او تيتا سور دي تي دي تيتا هي موان او ار، هي هنا موان او ار بلس هنا في بوان و ديد او تيتا سور ديد في هي إلا مشينا هنا وشفنا او تيتا فين هي الحاجة اللي ديبون دو في، نلقاوها هي اورو. هادي غادي تمشي تبقى زيرو، وهادي كوسينوس تيتا غادي تخرج على الديريفي، غتبقى الديريفي ديال اورو، يعني غتولي هي كوسينوس تيتا. نخرجوها من الديريفي حيت تيتا ما عندهاش علاقة بفي، ونديرو اورو سور ديد في اللي هي موان او تيتا موان تيتا او ار بلس في بوان كوسينوس تيتا، وهنايا ديد اورو سور ديد في هي او في. ديد او في سور ديد تي ايغال هي هادي عندها علاقة غير في، حيت او في هنايا ملي نمشيو لها نلقاو كوسينوس في و سينوس في، وهادو اي و جي اللي هما لا باز فيكس، يعني هي ديد او في سور ديد في فوا ديد في سور ديد تي اللي هي في بوان، وهادي شنو هي؟ هي موان اورو، موان اورو. ولكن اورو باش نوصلو لها اون فونكسيون تيتا و ار، حيت لاكسيليراسيون خصنا نديروها في لي كوردوني سفيريك. لي كوردوني سفيريك هما او ار و او تيتا و او في. اورو ما داخلش في لي كوردوني سفيريك، خصنا نديرو لها الريلاسيون اونتر اورو اي او ار و او تيتا. باش نصاوبوها عاود ترسمت الدائره. كنا شفنا هادي هي البوان ام، يعني هادي هي او ار وهادي هي او تيتا، ومني كنديرو لها البروجيكسيون في لو بلون كنلقاو اورو غادي لهاكا، يعني الا درناها في هاد البلاصه غادي تكون هاكا. مني غادي نديروها في دو ديمونسيون غادي نلقاوها بحال هاكا. هاد لاكس هو هاكا، هو هذا اللي هنا، و ار هو هذا، و اورو هو اللي كيكون بيربونديكولار مع كا، و او تيتا هو هاد لاكس هذا. او تيتا و ار كيكونوا بيربونديكولار، و كا و اورو كيكونوا بيربونديكولار، وهاد الزاويه هي تيتا هي هادي. يعني او ار الا بغينا نكتبوها اون فونكسيون اورو اون فونكسيون دو او ار او تيتا غادي نلقاوها هي موان او في، هي موان في بوان عامل
سينوس او ار، حيت هنا ما كايناش تيتا، الا درنا البروجيكسيون في او ار هي سينوس تيتا او ار بلس كوسينوس تيتا او تيتا. وبهكا غادي نكونو خرجنا ديد او في سور ديد تي اللي هي كتساوي هاد القيمة هادي، و ديد او تيتا سور ديد تي اللي هي كتساوي هاد القيمة هادي، و ديد او ار سور ديد تي كتساوي هاد القيمة. دابا اللي بقى لنا غادي نعوضو كل تيرم بالقيمة ديالو، و غادي نحسبو، غادي نجمعو كاع اللي كيكونوا سويفون او ار بوحدهم، ولي سويفون او تيتا بوحدهم، لي سويفون او في بوحدهم. هنايا غادي تولي كتساوي لاكسيليراسيون تولي كتساوي ار دو بوين سويفون او ار بلس ار بوين ديد او ار سور ديد تي هي تيتا بوين او تيتا بلس في بوين سينوس تيتا او في هي هادي بلس ار بوين تيتا بوين او تيتا بلس ار تيتا دو بوين او تيتا بلس ار تيتا بوين ديد او تيتا سور ديد تي هي هادي موان تيتا بوين او ار بلس في بوين كوسينوس تيتا او في عاوتاني هنا بلس ار بوين في بوين سينوس تيتا او في بلس ار في دو بوين سينوس تيتا او في بلس ار في بوين تيتا بوين كوسينوس تيتا او في بلس ار في بوين سينوس تيتا ديد او في سور ديد تي اللي هي موان في بوين فوا سينوس تيتا او ار موان في بوين كوسينوس تيتا او تيتا. وتبقي غادي يبقى غير حساب، غادي نجمعو كل حاجة مع ديالها، لي سويفون او ار بوحدهم، لي سويفون او تيتا بوحدهم، لي سويفون او في بوحدهم. في التالي غادي نلقاو غاما اللي هي لاكسيليراسيون ديال ام كتساوي، نجمعوهم بحال هكا احسن، ار دو بوين موان ار تيتا بوين او كاري موان ار في بوين au carré sinus phi sinus θ هادو لي سويفون ER. عاوتاني لي سويفون Eθ 2 fois R point θ point plus Rθ de point moins R phi point au carré sinus phi cosinus θ. وهنايا تخرج 2 fois R point phi point sinus θ plus 2R θ point phi point cosinus θ plus R phi 2 point sinus θ. هادو كلهم حساب، حاولوا تصاوبوهم من راسكم، وإلا كان شي غلط حطوه في الكومنتير باش نصحو. نتمنى يكون الفيديو استفدتوا منه. الى عجبكم متنساوش ديروا لايك وتبارطاجيوه مع اصحابكم اللي عندهم هذا الموديل. يلا السلام عليكم.